رغم تنامي الأزمة التي تعصف بالاقتصاد الوطني وعدم قدرة المنتوج المحلي على الدفع بحركة التنمية في ظل ضعف القاعدة الصناعية، استطاعت شعبة الصناعات الصيدلانية صناعة الاستثناء. الصناعة الصيدلانية في الجزائر يعني راهي في مرحلة لاباس بها. وشنو عندنا؟ كامل الموارد يعني البشرية، كاين الموارد المادية، يعني.